كتعجبني هاد الحاجه غنخلي كل شيء ونمشي ندير هاد الحاجه فهمتي. نقدر نخلي كل شيء ونمشي ندير هذيك الحاجه ولكن يكون عندي ان بلان. هلو لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ انتي لاباس عليك؟ الحمد لله انا فرحانه بزاف اليوم حلقه جديده ديال ايتابل. ديما انا كنفرح فاش كنكون عندنا شي حلقه جديده خاصنا نصوروها. وي. كيعجبني بزاف الحال كنفيق ناشطه. كيعجبني الحال حيتاش كناخذوا الوقت باش نديسكوتيو دي سوجي امبورطون اي حتى حنا بالنسبه لينا سا نو بوس ا ريفليشير ديما. اكزاكتومون. وكنحاولوا ما امكن اننا نكونوا سبونطاني. لاحظتوا كنحاولوا حيت شحال هذيك كنا شويه كنكومبليكيو كنقولوا لا ما نديروش هكا ولكن دابا بغينا نكونوا على طبيعتنا على راحتنا باش نقدروا نطولوا. اكزاكتومون سينو غنعياو. وتا باش تكون لا كونيكسيون معكم نتوما. تماماً. اذا كنشكركم بزاف على لي ميساج ديالكم لي كومونتير ديالكم كيفرحونا وشكرا على لي سوجي لي سوجيستيون ديالكم مهمين بزاف هذوك لي مهمين. سوجيستيون حيت هما اللي كيخليونا نختاروا لو سوجي. حيت بعض المرات نقدروا اننا نسمعوا لينا دي زيدي مي يكونوا ما انتريسيوكمش. فاش كتعطيونا دي زيدي كنعرفوا باللي سورمون غادي يعجبوكم وداكشي اللي كيبان لنا الحمد لله. ديما لي فيديو كيتشافوا كيعجبوكم ولي كومونتير ديالكم كيبينوا انكم فرحانين بالكونتوني. الحمد لله اون فو ريميرسي فريمون. اي قبل ما نقولوا لكم الحلقه ديال اليوم ما تنساوش كيف ما ديما تابوناو عندنا في انستغرام it happens exactement ولي انستغرام ديالي انا وزوزي غنخليه لكم هنايا ديال زوزي وهنايا ديالي وهنا فوق منا تنشوفوا على حساب المونتاج فين غيخصو يتحط. اكزاكتومون. سينو شنو هو السوجي ديال اليوم زوزي؟ trouver sa passion. trouver sa passion c'est un sujet اللي رجع بزاف كيسولونا عليه الناس بزاف اي اون كومبرون باسكو الواحد كيبغي يلقى اون باسيون كيبغي يعيش ايبانوي في الحياه. حيت فاش كدير لا ريشيرش ديال بغيت نبدا ان بروجي كيقول لك لقى تا باسيون. دايوغ انا هذه هي الحاجه اللي خلاتني نقلب على لا باسيون نقول شنو هي ما باسيون. وي سي فري. انت في اين مومون في حياتك جاتك هذا السؤال طرح عليك على بالك؟ فاش كنت باغيه نبدا ان بروجي كنت سولت ولا بيرسون قالت لي لا بيرسون اللي سولتها قالت لي وشنو هي تا باسيون. بون مون ماري هي لا بيرسون قال لي شنو هي تا باسيون. وكان ديما كيقول لي شنو هي تا باسيون. ديما كيسولني شنو هي تا باسيون شنو هي تا باسيون شنو هي تا باسيون. وكان كيصدعني هاد لا كيسيون كنت كتصدعني في راسي حيت جو كومبروني با زعما علاش انا بغيت نبدا بروجي جاب لا باسيون ديالي البروجي. لا باسيون سي امبورطون. تما فين جو مي بوزي لا كيسيون شنو هي لا باسيون ديالي. وكل مره كنت كنقول لا يمكن هذه هي لا باسيون ديالي لا يمكن هذه هي لا باسيون ديالي. كنبدا شي حاجه ما كنكملهاش كنعرف بلي جيتي با فريمون باسيوني غير سا ميكسيتي انني نبدا وما كنكملهاش. منين بغيت نلقى لا باسيون ديالي كان خاصني ضروري نكتب. لو مومون اللي بديت كنكتب كتبت فريمون كل شيء. تقدر تبانكم لو فات انك تكتب شويه ثقيله ولكن راه فريمون سا مارش. بديت كنكتب الحاجات اللي جربت. واش جربت لو تياتر واش جربت ليكريتور واش جربت لو شون واش جربت مشيت لشي بلاصه وعجبتني واش جربت نتبع شي حاجه وكملت فيها. فريمون جرب اي حاجه جربتها كتبتها. اي حاجه كنشوفها وكتعجبني كتبتها. اي جو بونس كو غايجي هاد لو بوين هذا ديال شنو هي الحاجه اللي كي مو موتيف باش ندير داكشي اللي بغيت ندير. ومع الوقت بقيت كنكتب اشنو بغيت اشنو هما لي فالور ديالي شنو هما الحاجات اللي فاش غادي نديرهم غادي نكون فرحانه و ان ميم طون خاصني نجرب. ماشي غادي نقول لا هاد الحاجه كتعجبني سا مي باسيون صافي غنديرها وافيكتيفمون غتكون هذيك لا باسيون ديالي. نقدر نشك ان لا باسيون ديالي فينالمون ما تكونش دونك خاصني نجرب وتقدر تكون. دونك لا فاش بديت كنكتب سيتي سا شونجي ما في حيت عرفت اشنو بغيت وعرفت فين باغا نمشي. اكزاكتومون. حتى انا بحالك نفس الشيء. دابا انا باش نشرح لكم شي شويه لو كونتكست. ملي كنت صغيره كنت كنقرا مزيان كنت كنجي انا الاولى انا الثانيه داكشي كنت كنقرا مزيان. اون باراليل كنت كندير سبور كنت كندير لا جيمناستيك جيتي باسيوني يعني كنت كندير فريمون لا جيم بان نيفو اسي افونسي. كنت كندير لا بينتور كنت كنرسم كنت كنكتب دي شونسون تعلمت واحد القيتار لا غيتار كنت كندير بزاف ديال الحوايج ارتستيك كان اكسبلوريهم وداكشي بحال علموني انني نذوق لا باسيون نذوق انك دير شي حاجه اللي كتعجبك
دير شي حاجه اللي كيتيبانوي كتحس براسك مرتاح في ليمون ديالك. هذاك لو سونتيمون بقى معايا حياتي كامله. كملت قرايتي، خدمت، بقيت كنحس بان عندي واحد الفراغ في حياتي، كان خصني داك ليليمون اللي فقدته مع الوقت اللي كان عندي في الصغر، اللي هو لا باسيون، لا ساتيسفاكسيون لو ريزولتا اكزاكتومون. اي كنت تبعت القرايه ديالي الحمد لله، جي اون بون كارير، ان بون باركور سكولير الحمد لله. ولكن ديما شي حاجه ناقصه، ديما ديك الكوتي ديال فاش كنت صغيره وكنت كندير شي حوايج اللي كيعجبوني كان عندي ناقص. علاش؟ حيت ملي كدير مثلا انا بور مون كا ولا جو بونس ميم بور طون كا كدير دي زيتود فيهم القرايه بزاف وداكشي، بحال انا في كلاس بريباراتوار القرايه بزاف، اي دوكو القرايه كتعمر لك وقتك كامله وما كدير حتى شي حاجه اكوتي. اي دونك في داك لو مومون بحال جي بيردو لا كونيكسيون مع لا باسيون، بحال ما بقيتش كنعرف شنو هي تعيش اون باسيون. ميم افيك توا ميم ديك لا كونيكسيون ما كتبقاش، كتولي لا كونيكسيون غير مع المات والفيزيك وداكشي. دونك جو لي بيردو، وداك الاحساس بحال ما بقيتش كنفكر فيه. وبدا سيغتان مومون عاود بدا كيتحيا عندي بشويه بشويه، بديت كنحس بلو مونك ديال انني تكون عندي شي حاجه اللي كتحييني، شي حاجه اللي كتعجبني بزاف نديرها. اي دوكو في داك لو مومون جاني ان ديكليك، خاصني ضروري نعيش حياتي وانا كندير شي حاجه كتعجبني. وهنايا باش نوضح واحد القضيه، هادشي ما كيعنيش ان الواحد خاصو مثلا يليس طومبي سافي ويبدا ازيرو ولا شي حاجه، لا، كيعني انني خصني شي حاجه نزيدها في حياتي، شي حاجه كيمونك، شي حاجه اللي خصني نديرها باش نفرغ شي شويه. اي بور موا سيتي لو مومون اللي جلست مع راسي وبديت كنقول شنو بغيت ندير، شنو كيعجبني. كان كيعجبني تو سكي كرياتيف وهذا، اجي علاش ما نديرش دي فيديو في يوتيوب، علاش ما نحاولش اكسبلوري هذا لو كوتي هذا. سبحان الله ملي جو لي اكسبلوري كان عندي واحد لانتويسيون تري فورت ان هذيك سي اون باسيون وغنحس براسي فريمون فيها مرتاحه. اي مع الوقت داكشي بشويه بشويه ملي كتبدا تعيش لا باسيون، كتبدا تحس بلا ساتيسفاكسيون، كتبدا هذيك القضيه بحال ال ديتان على حياتك كامله. Elle a déteint sur ma vie personnelle, تلانسيت في l'entrepreneuriat، كنت سالاريي وليت انتربرونور، فريمون شي حوايج بزاف اللي وليت زادوا لي واحد لا ديمونسيون تري امبورطونط اللي هي ليبانويسمون بيرسونيل، شي حاجه اللي كنتمناها لاي واحد. باش نرجع لداكشي اللي قال زوزي على قضيه ديال لي فالور، الواحد قبل ما يختار شنو بغى يدير يديفينيسي شنو هما لي فالور. دايوغ غنخلي لكم واحد لو لين، نخليه لهم في لا ديسكريبسيون، فيه لا ليست ديال لي فالور، تقدروا تجلسوا مع راسكم وتشوفوا كاع لي فالور اللي كاينين، شنو هما لي فالور اللي نتوما بحال قلتوا كي امبورتيوكم، كيتناسبوا معاكم. اختاروا شي 10 ديال لي فالور، من بعد كلاسيوهم باردور دو بريوريتي. هادشي غيعاونكم بزاف انكم تختاروا فو باسيون وتختاروا حتى لي ديسيزيون ديالكم في الحياه. سينون انت يا زوزي كومون سا سي باسي ملي بديتي كديري هاد ليكزارسيس تاع تحطي كلشي وتكتبي، c'était quoi la prochaine étape بالنسبه لك؟ Alors la prochaine étape صراحه نسيت باللي جيتي à la recherche de ma passion. صافي لقيت لي بوين اللي كيفرحوني وبقيت غاده معاهم. c'est-à-dire pour l'instant عارفه راسي بلي كندير داكشي اللي كيعجبني، و اشاك فوا كتبان لي شي حاجه اللي بوتيت غتعجبني جو لونتربرون. دايوغ كاين واحد ليدي روسو ديال خاصك اون سول باسيون حياتك كامله. نو، لا باسيون تقدر تبدل على حسب لا بيرسوناليتي ديالك. كاينين دي بيرسون اللي اون سول باسيون يكملوا بها حياتهم كامله اي سي اوكي. كاينين دي بيرسون اللي مره كيتشهاو يديروا هذه كيبداوها، غير هو في هذا لو بوين هذا ديال لا باسيون ما خاصنيش نقز من هنا لهنا لهنا بواحد لا رابيديتي. خاصني نشد هذيك لا باسيون، نخرج منها لو ماكسيموم، نعطي فيها لو ماكسيموم، اي صافي. فاش تولي غاده بوحدها ولا بوتيتر خديت منها لا ساتيسفاكسيون بيرسونيل ديالي وخديت هذاك لو ريزولتا، ندوز لحاجه واحده اخرى. الا كنت مازال كنحس براسي قادره نعطي في هذيك الحاجه نكمل، الا كنت قادره حاسه باللي بغيت نبدل وبغيت شي حاجه جديده نديرها. حيت كاينين الناس اللي ils sont aussi passionnés par le changement. Oui, c'est bien sûr le changement خاص يكون équilibré. نمشي من واحد لا باسيون لواحد لا باسيون، مي ضروري نخرج بعدا ان ريزولتا من هذه باش ما نكونش ان سيغتان مومون وصل لواحد لو نيفو في حياتي اللي نقول نقز من هنا من هنا وحتى حاجه ما شديتها. مي ما تقولش باللي tu étais passionné par exemple فاش كنتي صغير بلا بانتور وفاش كبرتي لا صافي هذيك هي لا باسيون ديالي. ولا pendant 5 ans انا passionné par لا كوتور، من بعد طلعت لي فراسي بغيت ندير حاجه واحده اخرى. جو بو لا باسيون ماشي شي حاجه اللي كتبقى معاك ديما. كاينين الناس كما قلنا اللي يقدروا يبقاو بها ديما، كاينين الناس اللي كيبغيو يبدلوا. دونك سيروا مع لانستان ديالكم و ان ميم طون ريسبكتيو هذاك ليكيليبر بين نكمل بعدا هذاك الشيء اللي بديت وندوز لحاجه واحده اخرى.
Exactement. Ou comme tu as dit, la passion, c'est pas objectif ou c'est pas calculé. يعني كيف ما قلتي الا حسيت براسي بانني هذيك لا باسيون ما بقيتش كنجيب بها اون ساتيسفاكسيون ماشي حيتاش سي مثلا شي حاجه اللي كنت كندير ملي كنت صغير مثلا مي بارون سجلوني في ليكيتاسيون حياتي كامله كنديرها دونك صافي راه هذيك هي ما نقدرش نخرج منها. لا تقدر تخرج في اي وقيته. هذه هي لا باسيون اصلا التعريف ديالها شي حاجه كي تو باسيون اللي غتجيب لك الفرحه يعني لقيتي راسك فيبري طون كور اكزاكتومون كي لو في فيبري اي دونك لقيتي راسك في اون سيتواسيون فين ما كتحسش بهاد لي سونساسيون هادو tu peux changer à n'importe quel moment et trouver ta passion. Maintenant زوزي بزاف ديال الناس سولونا على لا باسيون ديالي نلقاها مثلا وتعاونني في ما كارير يعني مثلا نلقى ما باسيون اللي تقدر نخدم بها واللي تقدر تكون مثلا اون كارير فوتور بالنسبه ليا ولا ان سايد بيزنس يعني واحد مدخول اكوتي ديال الخدمه ديالي مثلا ولو انا ايتوديون نقدر نديرها. tu en penses quoi زعما كيفاش نابليكيو هذه القضيه تاع لا باسيون على اننا انتغريوها مع لو باركور ديالنا؟ À mon avis, il a quand le parcours d'Eli, il est complètement différent de ce qui me passionne. Par exemple, un indi واحد الخدمة qui est différente à la passion d'Eli. Et la situation actuelle d'Eli ما كتسمحش ليا مثلا نخرج من الخدمة ديالي نقدر ندير هذيك لا passion en parallèle. C'est vrai que الوقت كاينين الناس اللي كيقولوا الوقت ما تيسمحش ولكن لورغانيزاسيون ديال لو طون الا نظمتي الوقت ديالك ولو ساعه في النهار دير هذيك لا باسيون وتخدم عليها شويه بشويه حتى لواحد النهار تقدر دير منها تا سورس دو ريفونو هي برينسيبال وتخرج كاع من هذيك الخدمه مي نحاول نيكيليبري ماشي باش نانتيغريها سيتادير جو بو با انتيغري باغ اكزومبل l'art في la médecine après ça reste général mais je peux pas intégrer la passion parfois on peut pas intégrer d'être passionné في la cuisine mais je suis chirurgien c'est pas possible exactement mais je peux changer ولا équilibrer حيت parfois la situation financière ما كتسمحلكش oui mais شويه بشويه ونعطي لها الوقت باغ اكزومبل كتعجبني ندير شي حاجه غادي نجي في بلاصه ما نبقى غير جالس ولا كنرتاح نمشي هذيك لا باسيون نبدا بيان سور الراحه ضروريه نمشي هذيك لا باسيون نعطيها وقيت ونحس بديك لا ساتيسفاكسيون حيت فاش كتكون باسيوني كرويي موا واخا تكون عيان تكون كتموت بالناس كتمشي كدير ديك الحاجه وي جو سوي وكاينين شي حاجات اللي تكون يلاه فقتي يلاه شربتي قهوه يلاه جريتي ودوشتي وما كتقدش ديروش دونك il faut équilibrer à mon avis. Je suis parfaitement d'accord. علاش سولتك هادشي حيت بغيت نهضر على ان كونسيبت كي تري امبورطون بيسكو كيجينا هاد السؤال بزاف ديال كيفاش نلقى ما باسيون اللي غتولي لو شومان دون ما في سادير كاينه اون باسيون مثلا هوبي اللي غتبقى ديما هوبي حياتي كامله مثلا نقدر بالنسبه لي انا لو فيت مثلا انني نكتب دي بويم ما عمرني ما بغيتها تولي ان ميتي سي اون باسيون بغيت نغارديها وغنغارديها سادير نقدر نكتب بويم مره في الشهر مرات جوج مرات في الشهر ça me fait du bien وكاينين الناس اللي كيسولونا comment trouver mon chemin dans la vie يعني comment trouver ma passion اللي غتولي mon chemin dans la vie دونك هذه بالنسبه ليا بغيت نهضر على الكونسيبت تاع الايكيغاي اللي كنتو سامعين به سي ان كونسيبت جابوني اللي فيه 4 ديال لي زيليمون داكوغ فيه 4 لي زيليمون اللي هضرنا عليهم حنايا بزاف دابا فيه ليليمون الاول هي جوستومون شنو هي لا باسيون ديالي شنو اللي كيعجبني كيس كي مو في فيبري ليليمون الثاني هو لي كومبيتونس ديالي شنو تعلمت يعني الكفاءات ديالي حيت راكم عارفين فاش كنبغي نلقى مون شومان دون لا في سي توجور اون بون ايدي انني نجلس ونشوف شنو الحوايج اللي كنعرف اللي نقدر بحال قلتي نتبازا عليهم باش نخرج شي حاجه وندير د لا فالور اجوتي هذا سي لو دوزيام بوين. لو ترويزيام بوين شي حاجه اللي غادي نتخلص عليها يعني شي حاجه اللي غادي تدخل لي واحد المدخول واللي كاينين ناس اخرين اللي كي سون بري انهم يحطوا واحد النقود مقابل داك السيرفيس ولا داك لو برودوي ولا لا فالور اللي غنبروبوزي انا. ورابع حاجه هي شي حاجه اللي يكون عندها ان امباكت فاش كيتالينياو هاد 4 ديال لي زيليمون فاش كنقول امباكت يعني شي حاجه اللي غتعاون لا سوسيتي بطريقه او باخرى فاش كيتالينيو هاد 4 ديال لي زيليمون كيتجمعوا كاملين كيعطيونا داك الانترسيكسيون وسط هي ليكيغاي داك ليكيغاي الا عرفت نختارو ولقيتو كنحس بواحد ليبانويسمون انكرويابل باسكو كيتكومبليطا عندي كلشي كنلقى لو شومان دو في ديالي يعني باش كيبدا بانك تجلس تلقى لا باسيون ديالك بعدا وحنا هضرنا دابا شي شويه كومون فير تجلس تعرف لي كومبيتونس ديالك تجلس تشوف شنو الحاجه
اوبجيكتيفمون شنو بحال دير اون ميني ايتود دو مارشي شنو الناس يسون بري انهم يشريو ايتترا. ورابع حاجه ان يكون عندها ان امباكت. وسبحان الله هذا لو كونسيبت داخل فيه حتى لو كوتي امباكت وشي حاجه اللي ديجا عندنا حنا في لا كولتور ديالنا عندنا في الدين ديالنا كنعيشوا باش نعاونوا كنعيشوا باش يكون عندنا ان امباكت على الناس الاخرين. يا دوكو هاد لي زيليمون بربعه تري امبورطون بالنسبه لي. جو سي كو تنتيا tu زعما tu appliques ça الحياه ديالك لو كونسيبت ديال ليكيغاي اي تو. جو فولي بارطاجي مع الناس. الوغ سي امبورطون هادشي اللي قالت نسيمه كامل تكتبوه ماشي غير تفكروا زعما فيه هكا داروا. انا ديما كنهضر خصكم تكتبوا حيت فاش كتكتب كتشوف بين عينيك. ديروا هاد لي سيركل الا خلينا لهم لو شيما ديال ليكيغاي في انستغرام. غنخليو لكم لو شيما وحاولوا تعمروه نتوما باش تعرفوا داك لو بوين اللي غيخليكم تكونوا فرحانين وتما فينا تعرفوا لا باسيون ديالكم. وكل مره تبقاو تعاودوه مره في العام على حساب لو بوزوان ديالكم بقاو تعاودوه حيت كيتبدل. وضروري تعمروا كل كاز ومن بعد تلقاو فاسيلمون لا باسيون. ابري هادشي كيخاصو دو لا ريفليكسيون. ما ديروش وانت سايق في الطوموبيل في لي زامبوتياج ولا انت معيان خاصك ديرو انت مكالمي وانت باغي تلقى هذيك لا باسيون وعندك الوقت فين تو ريفليشي ويكونوا لي زيدي ديالك منظمين اكزاكتومون باش تقدر تكتب داكشي اللي بغيتي توصلو. لا باسيون ديالك غتلقاها. وي بغيت نقول don't stress over it. دونك هادشي اللي بغيت نقول اكزاكتومون. راه ماشي الواحد كيجي كيقول اوكي غنلقى دابا مون ايكيغاي مون شومان دون لا في مون ايبانويسمون كنجي كنلقاه. نو سا بو بروندر دو طون. مزيان الواحد يدير ليكزارسيس يعرف شنو خاصو وبتيتر بشويه بشويه غادي نوصل ليه. زعما ماشي ضروري دابا غادي نابليكيه وصافي غادي نلقاه وصافي جو سري تري بيان. راه بشويه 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 غادي نوصل ليه. اي دايوغ الواحد سي اون بون شوز ان الواحد يجرب دي تروك ما يحكمش على الحاجه قبل ما يجربها. سورتو لا بانت لك فيها اون كوريوزيتي قبل ما تقول اوكي جي ان دوت دونك بلاش. لا جي ان دوت دونك نشوف بوتيتر كو سي لا بون شوز. فهمتي داك لو دوت اللي كيكون فيك ديك لا بتيت كوريوزيتي راه دي فوا الكاش واحد لانتويسيون سي طون انتويسيون كي بارلي دوكو لا جربتي ديك الحاجه بوتيتر كو غادي تعجبك وغادي تقدر تمشي فيها. كما قالت نسيمه ما خاصكش تخاف انك تجرب حيت فاش كتجرب فين كتعرف واش ايفيكتيفمون هذاك الشيء مسلكك ولا ما مسلككش. حيت بارفوا كتكتبوا وما كتعرفش سكو سا فا دوني في لا رياليتي. بارفوا اون ا توندونس ا سوريستيمي شي حاجه وفاش كنديروها ما كتعجبناش. دونك il faut voir واش هذاك الشيء غادي يعجبك. و en même temps bien sûr la passion par exemple تكون باسيوني بشي حاجه هذا واحد لو بوين اسينسيال. هي عندي ديك لا باسيون كنبغي ديك الحاجه ولكن فاش كندخل سورتو فاش كنبغي اورينتيها كوم ان بيزنس ولا شي حاجه اللي غادي تولي كتعطيني شي حاجه كيكونوا دي ديفيكولتي كيكونوا عراقيل. سا فو با دير باللي حيتاش كاينين هذوك المشاكل كو لا باسيون ديالي ما كايناش. ماشي حيتاش جو سي با بوتيتر لقيتي لا باسيون ديالك وهذيك لا باسيون ديالك كدير بها ان بيزنس غتبيع بها دي برودوي وواحد لو فورنيسور ما طلع لك شي حاجه ما صدقاتش صافي نقول لا باسيون ديالي ماشي هي هذه. ماشي في لا بروميير ديفيكولتي ولا لو بروميير اوبستاكل نقول باللي هذيك ماشي هي لا باسيون ديالي حيتاش كيكونوا شي حاجات في الطريق باش نوصل لديك الحاجه. مي او موان لا ساتيسفاكسيون ديالي تجي في الاخر ديال النهار من بعد كاع هذوك المشاكل وداك صداع الراس نعرف باللي كما قالت نسيمه دوك لي فالور ديالي واش غادي نوصل لهم اترافير هادشي اللي كندوز منه دابا. دونك لا باسيون it's not always fun حيتاش كتولي خدمه كتولي واحد الحاجه اللي خاصك توصل لواحد لو بوت. مي en même temps نبقى عارف بان الا كان شي مشكل ولا شي حاجه ناخذو من واحد لو كوتي بوزيتيف ونقول في التالي ديال النهار je suis en train de faire ce qui me plaît. غير ما خاصش يكون فريمون كيعيك بزاف. اكزاكتومون جو سوي داكور. و باراليلمون لهادشي اللي قلتي بغيت نزيد ان بوين اللي هو مهم هي ان لا باسيون ديالك يقدروا يكون عندك مثلا 5 ديال لي باسيون ماشي ضروري كاع هاد لي باسيون راه غادي تخرج منهم ان بيزنس. دونك فوالا دونك مثلا نعطيكم اكزامبل ديالي. انا كنت دايره واحد لو بروجي تاع لا فونت ديال لي كوكي ولي براوني وداكشي. جي فيني بار ليسي طومبي داك لو بروجي. سا فو با دير كو راني ما بقيتش باسيوني ب تو سكي باتيسري والطياب وداكشي. انا مازال باسيوني بغيت ندوق باسيوني كندوق راه ما دقتيش. لا خصني المره الجايه يتهابنز المره الجايه يكونوا معنا لي كوكي هنايا. صافي المره الجايه لي كوكي اكزاكتومون. دونك فوالا فيت لا حيتاش غير علاش ليكيغاي ما فيهش غير لا باسيون بوحدو. حيت كي دي ايكيغاي دي طون ايبانويسمون. ليبانويسمون كيدوز حتى من لو كوتي فينانسي. ليبانويسمون كيدوز حتى من لو كوتي امباكت كيدوز حتى من لو كوتي انني نحس براسي كو جو بو ميتريزي ديك الحاجه.
دونك كاينين 4 ديال لي زيليمون فيه. c'est-à-dire que بالنسبه لي مثلا انا جو سوي باسيوني بهذه الحاجه ولكن سي با بوتيتر سي با مون شومان ايديال في ما كارير. هادشي اللي بغيت كاينه اون نيونس ما بين انك غير تشد تا باسيون تبقى تابعها parce que it doesn't make sense parce que peut-être que c'est une passion اللي مثلا انت tu es في un pays اللي داك لو مارشي il est pas mature ولا بزاف ديال الحوايج qui sont d'ordre objectif اللي غادي يتفرضوا عليك. دونك لا باسيون ديالي ماشي اوتوماتيكمون لقيت ما باسيون يلاه نتبعها ونبقى غاديه فيها هي اللي غادي توصلني. خصك ضروري دير شي حاجه باسيون كي تو باسيون جو سوي داكور مي خصك ضروري تحط دي زيليمون اخرين مهمين باش تقدر تعيش في ان سيركل qui فهمتي un cercle on va dire vertueux اللي غادي تعيش فيه مزيان et tout parce que هاني باسيوني ولكن او بودان سيغتان مومون اللي كنت غير عايشه بلا باسيون ما كندخلش الفلوس مثلا نشوف الواقع ديالي ما تبقاش ديك لا باسيون ملي ما نلقى ما ناكل ما تبقاش ميم با لا باسيون باسكو كاينين لا بيراميد دو ماسلو فيها بزاف تاع لي بوزوان اللي تحت هما لي بوزوان فيزيولوجيك او بودان سيغتان مومون الواحد حتى كي فاليدي واحد لي بوزوان عاد كيطلع لي بوزوان كي سويف عاد كيطلع مثلا لا ريكونيسونس ليستيم ايتترا لاكومبليسمون. دونك هذيك لا باسيون راه جايه فوق من هاد البوزوان فيزيولوجيك. دونك كاين واحد لو كوتي حيت كاينين دي جون تيقول اوكي جو سوي باسيوني جو في تو كلاكي وغنمشي ندير هاد الحاجه وفي الاخر كيلقى راسو في اون سيتواسيون اللي ما يمكنش يعيش من داك لا باسيون. دونك داكشي علاش هضرنا على لو كونسيبت بلي كيغاي حاولوا فهمتوا تشوفوه كامل ماشي غير نص منه اكزاكتومون شوفوه كامل حيت ماشي ديمونسيونيل لا ديسيزيون خصها تكون ماشي بازي سور اون باسيون. كتعجبني هاد الحاجه غنخلي كلشي ونمشي ندير هاد الحاجه فهمتي. نقدر نخلي كلشي ونمشي ندير هذيك الحاجه ولكن يكون عندي ان بلان وهاد لو بلان كما قالت نسيمه نكون عارف بانني غنقدر ننجح فيه نكون جي في ليتود ديال هذاك لو بلان وغنكون باسيوني وغنوصل لهذاك الشيء اللي بغيت. بيان سور فاش كتكون باسيوني بزاف وخليتي كلشي على قبل هذيك الحاجه اللي بغيتي هي لا باسيون ديالك ضروري لو بلان لورغانيزاسيون وتكون عارف لو شومان ديالك تكون مقتنع وعندك لي زيليمون كاملين باش توصل لديك الحاجه باش ديك لا باسيون تبقى بحلاوتها وتبغيها اكزاكتومون. ايوا حيتاش كاين واحد لو كتجيني هاد لا كيسيون بزاف سورتو ملي كندير لي فورماسيون تيقولوا لي اوكي انا جو سوي تري باسيوني مي صافي في دي زاني وانا كندير وما كنلقاش الريزولطا. اوكي تو تري باسيوني عندك هاد لو بوين تري تري بيان ولكن كاين واحد لو كوتي اخر هي واش عارفه واش ديك لوفر دو سيرفيس ديالك ولا داك لوفر دو برودوي ديالك واش عندها ان مارشي واش كاينين الناس كي سون بري ا بايي بور سا واخا انت تو باسيوني. حيت كاينين دي جون اللي كيتحابوا اون فوا تو تروفي تا باسيون لا لقيتي تا باسيون سي سور كو لا مشيتي فيها غتمشي مزيان باسكو كتبغي داكشي كاين كتبغي داكشي سي تري تري بيان سا تو سير او كوتيديان سي كيك شوز كي تو في فيبري كتحس براسك تو فيفون. Et Kane aussi, qui fait Magal Zozi, le fait d'avoir un plan, d'étudier les choses avant de se lancer et qui connaît le khair mais qui يجمعوا كاع les éléments كاملين. كنتمناو انكم تلقاو لا باسيون ديالكم وان هاد لي كونساي يكونوا خفاف مي يكون وصلكم لو ميساج. تبعونا في انستغرام باش تشوفوا مازال لو شيما ديال ايكيغاي تقدروا تعمروه تقدروا تانتراجيو معنا بلوس ونجاوبكم سور انستغرام ونقراو لافي ديالكم سور لو سوجي. Et voilà, j'espère تكون لا فيديو عجبتكم. espérons تكون لا فيديو عجبتكم كما قالت لكم زوزي. بغيو انكم تعطيونا لا فيديو ديالكم وتقترحوا علينا دي سوجي اخرين وما تنساوش تابوناو في لاشين وفعلوا الجرس ديروا لينا لايك الا عجبتكم هاد لا فيديو وكيف ما كنقولوا لكم ديما it happens ولكن ديما كاين الحل. باي باي.